السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايينكم بتحدي الفواكه، اثنين الخاسرين، اثنين يفوزون، اثنين يخسرون. اول اثنين يخسرون يكملون من الاكل يخسرون، واخر يبقون يفوزون، ونختار لنا عقاب لهم. هذا جبت لهم فواكه، التفاح اخضر واحمر والبرتقال والرقي، الرقي الابيض والسندي، هذا السندي. خلينا نشوف ايش ياكلون. انتم هسه بكيفكم، انتم ايش تاكلون من الفواكه؟ يلا كل من يختار وياكل. شنو؟ اختار واحدة واحدة واكلوها، اختار واحدة واحدة. يلا. شو هذا؟ سوق؟ برتقال. جيبوا، خلنا اسوي لكم وياه البرتقال، خلنا انا اقشر لكم. ما ادري، انتم تكملون تاكلونه. هذا تحدي، هذا بابا، هذا بابا، وانا بس نفس بابا. يلا. بابا. يلا انتم، لا داكم داكم شو تفوزون غير. يلا نحسب لكم حساب، اكلوا اكلوا اكلوا. يعني كمل البرتقال، يعني كمل اكل صح. ايه تتدمر هذا اللي عندك الكلينس. اكل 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 اكل، هو خل تتدمر. كنا بعد احنا. يلا. حتى يا. انا اقول جعفر خسران. ليش ما تعطيني؟ دكل دكل اكل، لا ما تاكل تخسر وتنقتل، انت عقابك قتل. ولا بابا بابا. هاي اقشرها هيك مبينة سهلة، شو بيكم؟ شوف شوف بس هذا اها. بس قشرتها هي في منطقة روحك. القشر خلوه يمكم، انا شيله، خليه بالماء القشر وانا اشيله. تعرف ما نفس. أبغى أكل وحدي. جعفر كمل، جعفر كمل، كل واحد اسوي له وحده. جعفر برتقالته كبيرة كسر. لا ما بس واحدة. اثنين. اثنين بس، أهم اثنين. وهاي بيدي، هاي مالتك. بس هذه لا. اي هاي مالتك. يعني صرتي؟ لا. هاي يمكن فواكه، تريد تاكلون من الفواكه اكلوا. ألو سلام. شو زيت انت؟ يلا عباس بعد اختار انت ايش تاكل؟ قص ايديك. هاي مالتنا، هاي مالتنا. هاي. مال عمي. مال عمي. يلا. لا، مو مال. كذا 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 مالتها. طيب كيف؟ لا، هاي مالتي مالتي. مال مي. مالي. يعني فازت عنهم؟ يا عمي. طيب وين قصة؟ انا قلت بس. يلا، نمسح. ولا ختني برتغالي، اختي فيها برتغالي، تحتي من حاط. يلا كل هيك عضع. كيف على القصة؟ يلا دكل دكل بسرعة. اكيد خسارة انت تنكتل تنكتل. طيب خوش تفاح. عن المعة سنون. عن قربنا بها طن. عن المعة سنون، قدمي هيك عنون حتى طلعي. عن عنون أغلى يوم عنون العريب. ذكل كل خسران تنكتل جعفر. هاي الرقية البيضة شو وقت ما تردون قولوا لي اشكي لكم. لا بغيتيها؟ لا أخذيها. لا ما لا، صارت شقة. عشان قولوا لا نعطيكم، ايش تبون ما نعطيكم. عشان أنا خسرت، عشان خسرت ما بيه. اوكي زين بابا. جعفر خائس هان، جعفر خائس هان، جعفر خائس هان، جعفر خائس هان، جعفر خي يسار، جعفر خي يسار. يلا حتى لو ما تكمل، مثل ما يكمل يغير ياكل غير شيء. بس هو خسر. وراكم السند لازم تكملونه. هذا حامض لو مو حامض؟ حامض. شلوتية انتم تاكلون بس شو اسمه من الحلاوة. هذا السندي راح اسوي لهم هاي السندية. خلونها اخر شيء سندية. هي ورقي. هو يذكر ان كانت مو جعفر خسر هو. نخلص بعدين كلهن. ما ادري كيفكم انتم لما نشوف يا هو احسن واحد فيكم يكمل ياكل. لا تطيب على التفاحة. ها؟ ذكرى حتى تحس ايدك؟ تتري تفاحة؟ انت هاي ما تكملها ها؟ كملها لو اعطيك تفاحة. يلا. ابو حنون نكمل كلهن وطلع التليفون. أنا ثاني وثاني. عنون ابوي انت هيك كذا ما تكملينها بالضبط. شو ما عاد سنون؟ هل شو سنون بعد شنو؟ لا، ما تقدر. صغار. ما صغار جيبي جيبي. نساعدها. تذكرين عني؟ وبعد دودي بعد عربوقي. يا راجل. أيام. أنت شفت حسيت صغار؟ وأنا غير هذا. يلا جيبي بس قصة. أنا قص قص. هسه. ما ودي تنظر. لا هي مو هاي التفاحة هاي. بيزد بيزد. زين طينا انا قص قصة. هذا ما أسلم بالجو هيك عطى يبقى بيت. بلعها بلعها. شوي يقدر. أنا جاني جالسة سنون. ما يقدر. أكيد شوي. ولا شيء خسر. حق جعفر. انت غيرته نسي. أبغى القلب. ما عندي. هاك. شنو؟ طيب لا ولا. وهاي الرقية هذا كأنها فطيرة أبيض، هذا بس حلو أبيض حلو. أنا أكلها بواحد. يلا. بس انتم التفاح الاحمر تذوقونه؟ اي. يلا. لا لا، ما اريد. بس احنا نحسب لكم حساب على اللي اكلتوه، نحسب لكم حساب. انا عارفه بعد ما يقدر يعاقب. نحسب لكم حساب. بعد ما يقدر يعاقب. ذكر اكل. مش عارف. ذاك القسم. ما تقدر؟ ذكر. شلون ماما؟ النونة ما حاط عمري. وخلي داخل. وايد بعض يعني بس اثنين. أنا كده. 5 10، لا، 1 2 3 4 يلا. 5 6 ذوقوا. 7. نحسب لكم يا هذا. يا ابويا، انا صار اغني. التازة. الاصلي كله طيب. بس جوعتكم، انا اقدر اكل. اي. انا هذا نوع اكل من الحمراء واكل من الخضراء، اكل منها واكل منها. هذا معكم لازم تكملون. شوف يا لا طيب، يا لا طيبين. هاي. هاي هذول ما عندكم ذوق. انا مو، انا هاي. هاي بسرعة النوشة. النية خسرت النية. ليه هذا؟ لا، النية خسرت، كل شيء ما ماخذ. ليش ازرق. شوي خليني اعطيكم حموضة مال السندي. بس مو. اي هذا. زين علينا. اي، على مود يصير لك واحد تاكل. انا بقى انا اكل بعدها. أنا برتقالي. كان ليمون. شنو خيار؟ شوف شلونها. ما اكلت يعني. جوها عسل. الله. جوهر عسل فيه. ليمونة. لا، مو ليمون، ليمون. لا. اكلوا انتم، اكلوا وانا قصدي. السندي. انا حلالي اقول لك يا حلوه. هاي بيحموضة ويا. لا، طيبة حلوة، هاي حلوة كلش. ما حلوه. نعم، هاك. اهلا بابا. اكلوا من يمها. ابي وين؟ انا ما احب التفاح. هاك جعفر. كسرين بقول على الماء. اي خلت تخسر تنكتل. لا لا لا، تجيني بالحبس. تنكتل. هنا روحي. بوم. شنو هو العقاب بابا؟ عقاب كتله. شبه بوكسيا. لا لا. مو. يعني واللي يريد بعد هذا كله موجود. مو حمرا. اقول ما عمر يسوي. حمرا. حمضه. حتى سنوني. وانا من هذا صدق، وانا احب الحموضة. لا، طيبه والله طيبه. هاي. اكلها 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 مع اكلها. الله وصل على لون اكلها. صح. كتله، جعفر خيسر، جعفر خيسر، خيسر جعفر خيسر. خسرت. اليوم كتله جعفر مبين خسران. جعفر. هو النية خسرت، سوي روحها تاكل. خلي حاجة تبغى صار. نصين نصين. نصيب. خيسر جعفر خيسر. بتحبوا مين؟ ابو جعفر. انا احب الوان. مين الخيسر؟ مين؟ جعفر. مين الخيسر؟ مين؟ ها. والله هنا الخشب. بعد الرقية. وكنا رقيق. هم ما تاكل، راح قصري ذوقيها ذوقيها. قصنا اياها قصنا اياها. يلا يلا، راح اقصقص لكم. العوضة هاي. لا، اكلت لك اللي يخسر، اكلت له حساب مالات حساب. اكل قني. شوفوا شلونها ما شاء الله قطعة. هذا شوف الرقي، يسمونه الرقي الابيض، هو اصفر. شوفوا هو اصفر الرقي الابيض، طبعا هو شكله هيك كلش طيب. شوف شلونه، هذا يمك. هذا الرقي. طيب شوي شيخ انا ذوقي حتى يقول بعد اريد. ايوه ذوقيها مو هسه. مو طيبة. ذوقيها. بس مو شغلون عيونك الفارة. ذوقيها ذوقيها. لا اوقف اوقف اوقف. صعب بيها خصمه. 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 شنو خصمه؟ خصمه. سوي راتب. هذا وين صار تجيب الاكل؟ مو هسه اوقف. ابو علي شنو رقيه؟ عمو طيبة كلش طيبة. جا. شو شقة؟ شنو؟ طيارتي طيارتي. طيارتك. اكل بابا اكل. هذا مو لا ممكن. يلا عونا. شكرا. يلا اكل. صراحة. هسه انسحبوا. وقف التصوير عندي، وصل لساعة اصور ووقف التصوير. انسحبوا، والفايز عباس وعنون وجعفر والنية خسرانين، والعقوبة عليكم ما كملوا، وتختارون لهم العقوبة انتم الجعفر والنية. نشوف، خلينا نشوف ايش تختارون لهم العقوبة. العقوبة عليكم، دائما تقولون له خطية، خلينا نشوف عقوباتكم انتم. يلا شو تقولوا لهم؟ bye bye.